اسهل طريقه يقدر تربح منها الفلوس من الانترنت وانت عندك غير تليفون ولا PC ما عندكش المشكل، هي عن طريق مشاهده فيديوهات اليوتيوب. تصور معي انك تشوف الفيديوهات، اي فيديوهات على اليوتيوب الاخوان، فيديوهات قصار كيبداو من 30 حتى لدقيقه ودقيقة ونص، كتخلص عليهم عوض ما تبقى مضيع وقتك في الفيسبوك وفي الانستغرام وفي التيك توك في الفيديوهات ديالهم. اجي نوريك كيفاش غتفرج في الفيديوهات ديال اليوتيوب. كما تشوفوا هنايا بزاف ديال المهام يقدر تدخل منها الفلوس في هذا الموقع الروسي. بالنسبة لهذا الموقع الروسي الاخوان، موقع صادق كيدفع الباير كما كتشوفوا هنا اثباتات السحب الاخوان. هنايا تقريبا الاخوان اثباتات السحب كاملين هنايا شو شحال، 10 روبل، 50 روبل، 300 روبل الناس اللي كيسحبوا الاخوان هنايا. بالنسبة للموقع صادق الاخوان، انا على ضمانتي الدفعات الاخيرة الاخوان هما هادو كما كتشوفوا. بالنسبة للموقع صادق، غير خدموا فيه بالطريقة اللي غنعطيكم. الرابط ديال التسجيل في الموقع الاخوان غتلقاوه في الصندوق الوسط، تكليكيو عليه كتفتح لكم هاد النافذة بحال ما هاد الشكل كما كتشوفوا. كتلقى الاخوان الرايات هنايا، شوف على اليسار في الشاشة كتلقى الرايات هنا. هادو بالنسبة للغة، مثلا بغيتي انت باللغة الانجليزية كتكليكي، مثلا الفرنسية مثلا كتكليكي بحال ما هكا كما كتشوف باش يعطيك اللغة الفرنسية. بغيتو اللغة العربية كتكليكي على الراي ديال الامارات على هذا الشكل، واي لغة الانجليزية المهم خلاها في العربية بحال ما هكا. كتلقى هنايا التسجيل كما كتشوفوا الاخوان، التسجيل كتكليكي عليها. طريقه التسجيل راه ساهله، غير بغيت نشرحها باش الناس اللي ما فاهمينش يعرفوا كيفاش. سواء كنتي كتستعمل التليفون ولا PC ما عندكش المشكل. كتجي هنايا في الاول كتدخل واحد الاسم مستخدم، الاسم مستخدم كدير مثلا سميتك حدا جوج ارقام ولا تاريخ الازدياد ديالك، مهم ولكن عقل على هذه حديه باش تبقى دير تسجيل الدخول. هنا كتدخل البريد الالكتروني الايميل ديالك يكون خدام، وهنا الاخوان كتدخل الكلمات المرور، تكون كلمات المرور قوية. كدير طاق بحال ما كان لست برنامج روبوت، كدير انشاء حساب، كيصيفط لك واحد الايميل في البريد الالكتروني ديالك، كتدخل ليه كتكليكي على واحد الرابط كيتفعل الحساب ديالك وبدا تربح بالطريقة اللي غنشرح لكم دابا. بالنسبة للاخوان اللي كيش اثباتات السحب الشوهم وكلشي الشوه، هنايا نشوفوا طرق الدفع. طرق الدفع راه ساهله، اسهل شيء كما كتشوفوا في الرصيد ديالي. انا تفرجت فيديو واحد الاخوان هنا في الرصيد ديالي دابا كما كتشوفوا 0.15 سنت ياك. الطريقة ديال عمل الموقع الاخوان ساهله، كتجي كتكليكي هنايا، شوف في هاد في اليسار ديال الشاشة كتجي كتلقى هنا تصفح، كاين المهام، كاين الاسئلة، كاين موقع اليوتيوب. حنا بغينا نتفرجوا في فيديوهات ونربحوا الفلوس، كتكليكي عليها بحال ما هكا كيطلعوا لك الفيديوهات اللي متاحين. على سبيل المثال تفرجت في واحد الفيديو، بالنسبة لهنا الاخوان تفرج في فيديو عطاوني تقريبا 0.15 سنت. كيعطوك دابا هذا الفيديو هذا كيقول لك غتفرج فيه الوقت الثواني هما، الدفع اللي غيعطيوك هو الفيديو الاخر هو الدفع هو. كتكليكي غير على الفيديو كتفرج فيه، انا ما بغيتش نضيع الوقت حتى دقيقة تقريبا غيطول وقيت الفيديو. كتكليكي عليه كيخدم الفيديو، كتخليه خدام تيسالي، كتجي كتلقى الرصيد تزاد هنا. هذه طريقه ديال الربح من مشاهده الفيديوهات. نجيو التصفح على سبيل المثال، حتى بزاف ديال الطرق يمكن تدخل منهم الفلوس. كتصفح مثلا هاد المقال هذا، كتكليكي على المقال، شوف كيقول لك هنايا شحال غيعطيك، 0.15 سنت، 0.17، 0.7، 0.05 تقريبا. هذا هو اللي عاطي الثمن شوية، هو هذا الفوقاني. المهم انت كتصفح هاد المهام، كتجمع شوية من هنا شوية من هنا شوية من هنا، كتعاود تجي لهاد المهام عاوتاني كتجمع شوية من هنا شوية من هنا شوية من هنا. ملي كتجي تشوف كتلقى راسك راه ربحتي واحد 5 ولا 6 ولا 7 دولار على حسب الوقت. شوف هنا الاخوان، شوف معايا شحال عاطينك هنا، 15 دولار المهام هنايا. هادو واخا تشوف انت المهام فيهم الاثمنه غياخذوا لك شوية الوقت، ماشي تقول هاد الثمن راه غياخذوا لك شوية الوقت. المهم انت اشترك في برقية، المهم انت كتشوف المهام اللي طالبين منك، اشنو طالبين منك، كتدخل كليكي وعرف. هنا مثلا كيقول لك تمشي لل Play Store، المهم اثمنه هما الاخوان كما شو المهام هادو اثمنه كبار كبار. الموقع راه رائع الاخوان وموقع صادق، كنقول لكم موقع صادق غير خدموا فيه. هنا الاسئلة بزاف ديال الطرق، الا جيت نبقى نشرح لكم الطرق باش كيخدم هذا الموقع هذا راه بزاف الاخوان. هنا المهم كتصفح عند هاد الاسئلة، الا بغيتي تستكمل المهام مثلا بغيتي تكملهم كتدخل كتبقى يعطوك اسئلة وتجاوب عليهم وانت كتربح الفلوس. المهم هادو هما الطرق الاخوان ديال الربح من هذا الموقع هذا. موقع واعر الاخوان، الموقع روسي. بالنسبة الا ما عرفتيش غير كيفاش ترجم راه ما تفهم والو، حيت هو اصلا روسي بهذه اللغة ديال اللغة ديالهم. شوف الا ما فهمتيش غادي يطلع لك هكا، كتكليكي كما قلت لكم في الاول على الراية، كتكليكي غير بحال ما هكا. وكنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا الاخوان في هذا الفيديو. ما تنساوش تدعمونا ب les likes ديالكم الاخوان باش ندعموكم ان شاء الله بمواقع زوينة لربح المال، نبقاو ديما مستمرين في هذا المحتوى. like واشترك في القناة الا كنتي déjà ما مشتركش، وما تنساش ت partager هذا الفيديو وتخلي لنا شي تعليق زوين. وبسلامه، وكنتمنى ان شاء الله التوفيق للجميع.